المهم باقي ما كملناش لي غوتريتمون ديالنا، مازال لينا سالينا مع الكريدي باي، سالينا مع لي كارت دو كونفيرسيون اكتيف، بقاو لينا هاد الجوج، بقات لينا هاد لي ديت وبقات لينا هاد اوتر بروفيزيون بور ريسك اي شارج سون اوبجي. غنبداو بديت دو باسيف سيركيلون. ديت دو باسيف سيركيلون قالك ا بلو دان نو. اصلا لي ديت ديال باسيف سيركيلون فين كاينين في الكلاس 4، راه مكتوبه باسيف سيركيلون، غتلقاو هي الكلاس 4 اللي هما ديت اكور تيرم، كيكونوا غير لي ديت اللي كيكونوا في قل من عام. ولكن هو هنا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير البروف هو اللي غير، قالك واحد لي ديت دو باسيف سيركيلون غيتخلصوا في اكثر من عام، وحنا عارفين لي ديت دو باسيف سيركيلون كاينين في الكلاس 4 وكيكونوا قل من عام. ولكن قالك واحد ديت ما غاديش نخلصوه في قل من عام، بحال مثلا الفورنيسور غتلقاوه في الكلاس 4 كلاس 4، وحنا عارفين الفورنيسور ما كيصبرش علينا، يعني قل من عام خصو ياخد فلوسه. ولكن حنا كان مثلا واحد فورنيسور صيفطنا ليه قلنا ليه راه ما غنخلصوك حتى يدوز عام، يعني غنتعطلوا عليه، يعني بلو دانو. شنو غدير هذا؟ كدير ليه غوتريتمون بزز منك تحيدو من الكلاس. فاش كاين شحال عطاونا المونطون؟ عطاونا 150. الا مشينا عندك شي واحد يمشي للبيلون فينونسي وياخد هاد 1359، امتى غتاخد هاد 1359؟ كون ما عطاناش في لي زانفورماسيون كومبليمونتير، كون ما عطاناش مثلا 150، ما عطاوناش كاع المونطون هنايا. ردوا البال، راه ملي ما كيعطيكش المونطون هنايا، مثلا كون قالنا غير دي دو باسيف سيركيلون ا بلو دانو وسكت، ما عطاناش المونطون هنايا هاد 150، ديك الساعه متفق معاك غتمشي تهز 1359 كامله، هي اللي غدير لها الغوطيتمون، يعني تنقصها وتزيدها. ولكن هو هنايا عطانا 150، يعني شنو غنديرو؟ غادي نمشيو قلنا فين كتكون في ديت، قلنا فين كتكون في ديت اكور تيرم، كنحيدوها من ديت اكور تيرم. بلاتي كنحيدوها من ديت اكور تيرم، ها هي 150 اللي عطاونا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير، كنقصوها كنديرو ناقص 150 وكنزيدوها في ديت اكور تيرم. عقلو، ها هي 150، يعني كنقصو وكنزيدو صافي. دابا بقى غوتريتمون واحد هو اللي بقى، هو هاد اوتر بروفيزيون. غير بالنسبه لهاد اوتر بروفيزيون بور ريسك اي شارج سون اوبجي، فين كاينه بعدا؟ حتى هي كاينه في ديت اكور تيرم، يعني كاينه في الكلاس 4. ملي غتمشيو للكلاس 4 غتلقاو هاد الكونط اوتر بروفيزيون بور ريسك اي شارج. الا شفتونا في البيلون فينونسي كاين هنايا، هي هاديك، وقلنا الكلاس 4 اصلا بادي من هنايا. المهم داخل في الكلاس 4، يعني داخل في ديت اكور تيرم. عقلو، داخل في ديت اكور تيرم. القاعده شنو كتقول لك؟ كيقول لك شد داك المونطون، داك المونطون اللي عطاوك في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. شحال عطاونا؟ 62. المهم كون ما عطاوناش كنا غنمشيو للبيلون فينونسي، اصلا البيلون فينونسي تا هو عطينا 62. المهم كاين ديت اكور تيرم ياكو، وكاين لي كابيتو بروبر. هذا هو الغوتريتمون ديالو. غير هو كيفاش كتشد ديك 62، كيقول لك شد ديك 62 ضربها في 70، ضربها في 70% وحطها بالموا، حطها بالناقص، حطها هنايا. المهم ديت اكور تيرم كابيتو بروبر، كيقول لك شد ديك 62 ضربها في 70% وحطها بالموا، وشد عاوتاني ديك 62 ضربها في 70% وحطها بالبليس، حيت كدير ناقص زائد. غير هو هنايا في داك الميساج هنايا هو اللي خلانا قلنا ما تضربوش في ديك 70%. هاي قال لك نو با تونير كونت دو لامبو ديفيري. داكشي علاش غنحطو غير المونطو كيف ما هو، ناقص 62 زائد 62، هادي غنقصوها من ديت اكور تيرم وغنزيدوها في لي كابيتو بروبر. وهادشي اللي غندير في هاهو كيف ما درت هنايا. هاي كيف ما كتشوفو، ها هو هذا هو ديت اكور تيرم،
ها هو المونطو شحال 62، هاهي نقصها، وهاني عاوتاني زدتها في الكابيتو بروبر، هاهي 62. المهم ملي كتأكد ملي انك ساليتي من لي غوطريتمون كاملين، واخا ما كنصحكمش تبداو بالبيلون فينونسي، حيت البيلون فينونسي الا غلطتي غير فشي حاجه ما يخرجش لك داكشي ايكال. المهم من بعد ملي كنساليو لي غوطريتمون ديالنا شنو كنديرو؟ اول حاجه كتجمع التوتال ديال لاكتيف، التوتال ديال ستوك، التوتال ديال الكريونس، التوتال ديال تريزور كابيتو بروبر، ديال ديت ا لونغ تيرم، ديال ديت ا كور تيرم. المهم كتجمع. دابا كيف ما لاكتيف ايموبيليزي عندنا 2279، غتزيد عليها 240 غتعطيك 2519. الا شفتو هذا راه التوتال فينال. عاوتاني ستوك هاد كاينه 341 غتنزلها غتحطها في التوتال فينال. الكريونس عندك 493 غتنقص منها واحد غتعطيك 492. بالنسبه للتريزور اكتيف كاينه غير 166 غتحطها. بالنسبه لي كابيتو بروب غتجمع هادشي وغيعطيك هادشي 1358. وديت اكور تيرم نفس الحاجه عاوتاني. المهم كتجمع وكتنقص. عاوتاني غتشد هاد 1424 غتنقص منها 150 غتنقص منها ناقص 3 غتنقص منها 62. شحال غتعطيك 1209. من بعد هاد تريزوغي باسيف كاينه هي غتهبطها. المهم صافي هنايا غتكون ساليتي الطابلو كامل. كتمشي للاسئله ديالك. الا مشينا لي كيسيون غتلقى البروف باش تعرف راسك واش قبل ما تحسب البي اف ار و تي اف ار سير تاكد بعدا من طوطال فينال واش عندك صحيح. يعني واش عندك في لاكتيف ايموبيليزي هاد المونطون، ستوك، الكريونس، تريزوري باسيف، لي كابيتو بروبر، ديت ا لونغ تيرم، ديت ا كور تيرم. واش فهمتو؟ يعني واش عندك هاد لي طوطو صحاح، لاكتيف ايموبيليزي و ستوك. نمشيو الاول. المهم قبل ما نحسبوا هاد البي اف ار ندوزو هنا اول مونطون. هنايا مسولك على لاكتيف فيكتيف. لاكتيف فيكتيف هما اللي كنا حطينا في الاول في الجدول، قلنا هما هاد لي فري فيكتيف هما هذا زيرو، حيت اصلا في لي زانفورماسيون في البيلون فينونسي زيرو. يعني هنايا سي تكون زيرو. هاي شنو السؤال تاني؟ سولنا على لي ديت، قالك لو مونطون ديال لي ديت ا بلو دان نو. لي ديت اللي كيكونوا بلو دان نو بمعنى اخر هما ديت ا لونغ تيرم. يعني انت غتمشي شنو درتي في التوتال فينال في ديت ا لونغ تيرم. واش خرجت لك 240 ولا 150؟ المهم راه خرجت لنا 390. حنا نرجعوا هاهي كيف ما كتشوفوا هاد ديت ا لونغ تيرم. ها المونطون الاخر اللي خرج لينا 390. فهمتو؟ كيسولك على التوتال فينال. شنو كاين عاوتاني؟ كيسولك عاوتاني على لاكتيف ايموبيليزي اي. شنو درنا؟ شحال خرجنا التوتال؟ خرج لينا 2519. ها هو لاكتيف ايموبيليزي، ها التوتال اللي خرج لينا 2519. المهم كيسولك على التوتال فينال هنايا باش تاكد واش داكشي عندك صحيح ولا. بالنسبه لهذا السؤال 12 قالك شنو هو التوتال ديال الكريونس رياليزابل. هاد الكريونس رياليزابل هو داك الكريونس. المهم الكريونس شحال خرج لنا في التوتال؟ الا شفتو خرج لنا التوتال هو 492. 492. حنا غنمشيو للطابلو نتاكد. كيف ما شفتو ها هو الكريونس، ها التوتال اللي خرج لينا 492.
بالنسبة لسؤال 13 لي كابيتو بروبر، خرجت لينا حنا في المعطيات 1358، ولكن هنا في المعطيات ما كايناش، يعني غنديرو دي aucune réponse. كيف ما شفتو الكابيتو بروبر شحال خرج لينا 1358، ولكن في المعطيات في لي شوا ما كاينينش، يعني غنديرو aucune réponse. المهم بقات هاد ديت اكور تيرم، عقلوا عليها. ديت اكور تيرم هي 1209. ديت اكور تيرم خرجت لينا 1209 هي سي. حيت هنايا شنو كاتب لك ديت موان دان نو، وكيف ما قلت لكم لي ديت اللي كيكونوا قل من عام كيكونوا في الكلاس 4، يعني كيكونوا ديت اكور تيرم، يعني كيكونوا في الكلاس 4. صافي ملي كتأكد من هاد التوتال فينال عندك صحيح، يعني كتلقى داكشي في لي شو، تقدر دوز دابا تحسب الاف ار والبي اف ار و التريزوري نيت. شوفو نبداو بالاف ار. شنو هي العلاقه ديالو؟ كيقولك شد لي كابيتو بروبر، زيد عليهم لي ديت ا لونغ تيرم ونقصهم من لاكتيف ايموبيليزي. راه شفتوما من هنايا غتشدو بلاتي باش نبين لكم هنايا. الا شفتو هذا هو التوتال، هاد الكابيتو بروبر هادي ا لونغ تيرم، عقلوا عليهم. كنجمعوهم، يعني غنجمعو هاد 1358 مع هاد 390، هادو غنجمعوهم وكنقصو منهم هاد المونطو 2519. فين كاين هاد 2519؟ كاينه في لاكتيف ايموبيليزي. هادي علاقه عقلوا عليها. كيقولك جمع لي توتال فينو ديال الكابيتو بروبر، زيد على هادي ا لونغ تيرم هادو بجوج، نقص منهم لاكتيف ايموبيليزي. المهم داكشي راه داكشي مديطايي غتلقاوها هي ناقص 771. الا مشيتو لي شوا ها هو سولك على الاف ار، غتلقاوها هي ناقص 771. ندوزو للبي اف ار. بالنسبه للبي اف ار كيقول لك شد ستوك توتال فينال ديالو، زيد عليه الكريونس ونقص منهم لي ديت اكور تيرم. يعني غنشدو هاد ستوك غنجمعوه مع هاد الكريونس هادو وغنقصوهم من ديت اكور تيرم. فين هما لي مونطون؟ هما هادو. غتشدو هاد 341 ديال ستوك نجمعوها مع الكريونس 492 ونقصوهم من هاد 1290 ديال ديت اكور تيرم. غتعطيكم 300 ناقص 376. غتمشيو غتلقاوها في لي شوا، ها هي بي ناقص 376. وبالنسبه للتريزوري نيت كاينين دو ميثود. اما تشد هادشي اللي لقينا، تشد مثلا الاف ار شحال لقينا هادي ناقص 771، تشدها وتنقصها من هادي اللي لقينا في الثانيه في البي اف ار، تشد ناقص 771 ودير ناقص ديال القاعده ناقص وتنقص منها هاد ناقص 376، غتعطيكم ناقص 395. ولكن هادي ما غتلقاوهاش في لي شوا، يعني في تريزوري نيت غديروا اوكين ريبونس. الميثود الثانيه شنو كديروا؟ عقلوا الميثود الثانيه كتشد. الا لاحظتوا تريزوري اكتيف شحال خرج لينا؟ خرجت لنا 166. وتريزوري باسيف شحال خرج لينا؟ 561. يعني غتشد هاد 166 وتنقص منها هاد 561، يعني غتشد هاد 166 غدير ناقص 561 غتخرج لك ناقص 395. ولكن ما غتلقاهاش في لي شوا، يعني غدير اوكين ريبونس. بالنسبه للسؤال 4 قالك شناهي لا سيتوياسيون فينونسي ديال هاد الشركه في 2016.
اصلا فيما تشوفوا عقلوا فيما تشوفوا داكشي كيخرج بالموا، كيف ما كتشوفوا هنايا الاف ار خرجنا بالموا ناقص 771، والبي اف ار تا هو خرجنا بالموا ناقص 376. راه باينه عندنا ديزيكيليبر، ما عندناش ايكيليبر، داكشي ايكيليبر، عندنا ديزيكيليبر، ديزيكيليبر فينونسي بالنسبه لهاد الشركه هادي. داكشي علاش نختارو بي، ديزيكيليبر ماشي ا، ماشي ايكيليبري. ايكيليبر خص يخرجنا داكشي بالبليس، كون خرجنا بالبليس غنقولو ايكيليبري فينونسمون، فينونسي، المهم فينونسي. بالنسبه للبي ديزيكيليبري فينونسي.